اليوم رح نحكي عن آخر قطعة بازل في اللوحة الأولى من إنترنت الأشياء. طبعا لحتى تكتمل اللوحة وتطلع بالشكل الجميل مثل هالمباني الحلوة اللي عم نشوفها بخلفيتنا. إن شاء الله رح نستمر بالفيديوهات لقدام، وكل مرة رح نقدر نحط فيديو يخدم حالة من حالات الأتمتة، وخصوصا الأتمتة المنزلية. تفضلوا معنا على الفيديو لنشوف كيف بدنا نوصل الراسباري لتصير من أي مكان بالعالم نقدر نضوي فيها اللمبة ونطفي اللمبة، وتصير اللمبة جزء من أجزاء الإنترنت عالميا. تفضلوا معنا، أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحتى نوصل الراسباري وتصير جزء من أجزاء الإنترنت، اسمحوا لي نترك الراسباري على جنب مثل ما هي، وخلينا نروح على الراوتر تبع البيت. عن جد؟ هي عن جد، لأنه إحنا بالشبكات الراسباري هي جزء من أجزاء الشبكة الداخلية، مثل الموبايل، مثل الكمبيوتر، مثل أي شيء مربوط على الشبكة الداخلية. وجدار الحماية اللي موجود بالبيت عندك بشكل افتراضي هو الراوتر، والاي بي الحقيقي اللي بيجي من برا لجوا هو الاي بي اللي مربوط على الطرف الثاني من الراوتر، زي ما حكينا بفيديو من أين يأتي الإنترنت. إحنا هلأ شغلنا على الاي بي الأساسي اللي جاي لعندك من الاي اس بي، والاي بي اللي جاي من الاي اس بي وين موجود؟ موجود على الراوتر، ما موجود على الراسباري. لذلك إحنا بدنا نشتغل بالراوتر. هلأ لحتى نشتغل بالراوتر لازم نطلب عنوان الراوتر، وعنوان الراوتر أنا هون عندي 192.168.70.1. هلأ هذا الكلام ممكن يكون عنوان الراوتر عندك بالغالب بمعظم الأحيان 192.168.0.1 أو 1.1 أو 253 أو 254. يعني العناوين مختلفة، لكن أنت أفضل طريقة لحتى تعرف فيها عنوان الراوتر تبعك بمايكروسوفت مثل ما هلأ نحن عم نشوف. بندخل على إعدادات الشبكة، ومن إعدادات الشبكة رح نوصل للاي بي تبعنا، وبنوصل للراوتر تبعنا اللي هو الجيت واي. هذا أهم نقطة لنقدر نوصل لعنوان الراوتر. هلأ بعد ما حطينا عنوان الراوتر وسجلنا دخول واستخدمنا كلمة السر والباسورد الخاصين بالراوتر، أنا هون مستخدم راوتر التي بي لينك. بالتي بي لينك هذا الموديل أو أي موديل أنت بدك تبحث على شيء اسمه الفوروردينج. الفوروردينج اللي هو تحويل العنوان، يعني أي ريكوست أو أي طلب بيجي على عنوان الراوتر تبعك بدك تحوله على عنوان داخلي بالشبكة. يعني أنت مثل كأنك عم تفوض الراوتر بأنه أي طلب بيجي على عنوان الاي بي تبعك من برا، فأنت بتفوض الراوتر بأنه يحوله بشكل أوتوماتيكي على عنوان الراسباري. وهذا اللي هلأ إحنا رح نعمله. هلأ بالفوروردينج وبهذا الموديل من التي بي لينك، هو موديل قديم شوي ولكن بيأدي الغرض. في عنا السيرفيس بورت، هذا البند إحنا بدنا نحط فيه رقم البورت اللي بدنا نطلبه من برا، وهذا الرقم انت بتختاره بالطريقة اللي بتريحك، بحيث انه انت يكون رقم ما حدا يعرفه. هذا الشيء
كتير مهم. وتحت منه الانترنال بورت اللي هو البورت الداخلي اللي رح نحطه لحتى يوصل أو يتفعل أو يكون مفعل على الراسباري اللي هو 1880. وتحت منها هي الاي بي. بالاي بي هون رح نحط اي بي الراسباري اللي هو 192.168.70.100 ورح نقول له حفظ. بهالشكل احنا عطينا تفويض من الراوتر بانه اي طلب بيجي عن طريق هذا البورت بيحولوا على البورت مع الاي بي الخاصين بالراسباري. وهيك بتكون الراسباري اصبحت موصولة عالميا، يعني اصبحت على الشبكة العالمية. طبعا هي واحدة من الطرق، في طرق تانية بس انا بغنى عنها. هي ابسط الطرق واسهلها واكثرها امنا. هلأ بعد ما وصلنا الراسباري على الشبكة العالمية، كيف بدنا نطلب الراسباري من برا؟ الحقيقة لحتى تقدر تطلب الراسباري من برا عندك واحدة من الطريقتين. الطريقة الأولى إنه الاي بي تبعك أو العنوان تبعك اللي جاي من الاي اس بي اللي هو مزود الخدمة لازم يكون ريال اي بي، يعني اي بي حقيقي. أو إذا ما كان ريال اي بي وتعذر عليك إنه يكون ريال اي بي، إنه الراوتر تبعك ينربط على أي موقع تاني يقدر يعطيك اي بي حقيقي. إذا توفرت هاي الظروف رح تكتمل العملية ورح تقدر تدخل على الراسباري من الشبكة الخارجية. أما إذا تعذر واحد من هاي العوامل من إنه يتحقق، يعني إذا ما عندك اي بي حقيقي أو يعني الاي بي كان لوكالي ضمن الشبكة المحلية من الاي اس بي جاي لك، أو إذا كان ما قدرت توصل عن طريق أي موقع من المواقع اللي بتأمن هاي الخدمة، فيعني أنا بدي أعتذر منك، ما رح تكمل العملية، لأنه هذا المنفذ الوحيد اللي عم تيجي من خلاله من الإنترنت لعندك. رح نشوف كيف هلأ بدها تصير القصة بعد ما وصلنا الاي بي تبعنا الداخلي على الخارجي، او بالعكس وصلنا الاي بي الخارجي وعملنا له فورورد على الاي بي الداخلي. رح نشوف كيف بدنا نطلبه. هلا انا هون مستخدم الاي بي الحقيقي تبعي، واعذروني لاني ما فيني احط اول خانة من الاي بي لانه هذا اي بي حقيقي، بس حبيت اوضح انه هاي من الاي بي الحقيقي. هون عم نقدر نوصل على التطبيق تبعنا من نفس الاعدادات اللي عاملينها، الاي بي نقطتين فوق بعض 8000/UI، ورح نوصل على التطبيق تبعنا. رح نشوف هلأ كيف رح نشغل اللمبة من خلال انترنت الشريحة نفسها. اشتغلت المأخذ، اشتغل اللمبة، طفى المأخذ، طفى اللمبة. بهالشكل المشروع تبعنا صار مربوط مباشرة على الانترنت زي ما لنا شايفين. أعزائي المشاهدين، أنا هلأ الآن في مركز تسوق زي ما نكون شايفين حاليا. من مركز التسوق أنا ماخذ الإنترنت تبعي عن طريق الشريحة، وهلأ رح نشوف كيف بدنا نشغل المصباح وأنا بمركز التسوق وقدامنا بالبيت المصباح بهالشكل. شغلت، زي ما شفتوا من أي مكان بالعالم أنا بقدر أشغل المصباح. شكرا لكم ويعطيكم العافية. يمكن كتير منكم ما كان متوقع انه ربط الراسباري على الانترنت راح يكون عن طريق الراوتر المنزلي تبعك او تبعي، بس الحقيقة انه بعالم الشبكات هيك الامور بتصير. زي ما قلنا
بفيديو من أين يأتي الإنترنت. الإنترنت هي عبارة عن مجموعة شبكات مربوطة ببعض بطريقة لا مركزية. إحنا ربطنا الراسباري على شبكتنا الداخلية، وبعدين ربطنا الشبكة الداخلية على الإنترنت، وهيك صارت الراسباري واللمبة جزء من أجزاء الإنترنت. بهالشكل اكتملت الأفكار تبع اللوحة الأولى زي ما قلنا، وأصبحت جاهزة لكل واحد يستفاد منها، وإن شاء الله بتستفادوا بمجال الخير بإذن الله. إلى اللقاء بفيديو جديد.